إن الله سبحانه وتعالى يقول في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. أيها الأفاضل ويا أيها الأحبة ويا عباد الله، إن لديكم إلماما تاما بالعلوم النبوية وبالعلوم التي جاء بها النبي صلى الله عليه وسلم من الله سبحانه وتعالى، والتي ذكر في القرآن الكريم مفصلا. وإنكم من المتدبرين في القرآن الكريم والذين لهم يد طولى، والذين وصلوا الليل بالنهار في التفكر والخوض في الآيات القرآنية. إنهم وجدوا أن الله سبحانه وتعالى كلما ذكر لفظ الإيمان فإنه قدم على الأعمال الصالحة. إنني أذكر أمامكم آيات عديدة لتحقيق هذا الدعوة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. تفكروا في هذه الآية. الله سبحانه وتعالى قدم لفظ الإيمان على أداء الصلاة وعلى أداء الزكاة. وقال أيضا في سورة الأصل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات. أولا قال إلا الذين آمنوا، قدم لفظ الإيمان على العمل الصالح. ولكن يا أيها الناس ويا أيها الطلاب الذين يدرسون القرآن والتفسير، إنكم تعلمون وإنكم قرأتم هذه الآية الوجيزة: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. إن الله سبحانه وتعالى ذكر في هذه الآية الوجيزة أولا تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، ثم قال تؤمنون بالله. لماذا ما قدم لفظ الإيمان على الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، رغم أن الله سبحانه وتعالى لا يقبل أي عمل بدون الإيمان؟ لا يقبل الصلاة بدون الإيمان، لا يقبل الزكاة بدون الإيمان، لا يقبل الحج بدون الإيمان. رغم ذلك أن الله سبحانه وتعالى أخر لفظ الإيمان في هذه الآية القرآنية: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أيها الناس تفكروا في هذه الآية. إنني أناديكم للتدبر في هذه الآية القرآنية. إن الله سبحانه وتعالى فضل وفوق في هذه الآية القرآنية هذه الأمة المحمدية التي فوضت إليه مسؤولية الدعوة الإسلامية. إن الله سبحانه وتعالى لقب هذا الأمة بصفة الخير، وإنه استعمل في هذه الآية لفظ الخير. ولفظ الخير إنكم تعلمون أيها الناس وأيها الطلاب، إنكم تعلمون لفظ الخير هو اسم التفضيل. إن الله سبحانه وتعالى قال كنتم خير أمة، يعني إنكم أفضل من أمة آدم، إنكم أفضل من أمة نوح، إنكم أفضل من أمة شعيب، إنكم أفضل من أمة هود، إنكم أفضل من كل أمة نبي أرسل في هذا الكون. يعني إن هذه الأمة المحمدية المسلمة هي أمة مفضلة مفوقة على سائر الأمم كلها. لماذا؟ لأن هذه الأمة المحمدية تقوم بالدعوة الإسلامية. فيا أيها الناس،
فسبق في ضوء هذه الآية القرآنية إن هذه المسؤولية وإن هذه الوظيفة قام بها النبي صلى الله عليه وسلم، وأرسل النبي صلى الله عليه وسلم لأجل القيام بهذه المسؤولية، ثم تعهد بها وتوجه الصحابة رضوان الله عنهم أجمعون إلى القيام بهذه المسؤولية، ثم فوض النبي صلى الله عليه وسلم مخاطبا هذه الأمة المحمدية هذه المسؤولية إلى كل فرد وإلى كل بشر وإلى كل مؤمن وإلى كل مسلم: بلغوا عني ولو آية. فيا أيها الطلاب، عليكم أن تنهضوا، عليكم أن تقوموا، وعليكم أن تعكفوا أنظاركم إلى القيام بهذه المسؤولية. أستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.